أخبار علوم. السلام عليكم أصدقاء جنى، إيش أخباركم؟ إيش علومكم؟ إن شاء الله كلكم بخير. اليوم قررت أخرج حمشي مسافة طويلة، فجبت معي باك باك حطيت فيها أشياء ممكن أحتاجها عشان يعني لو لا سمح الله صار لي شيء ما أقدر أرجع بباص ولا أي شيء. ما أعرف قديش حمشي، ممكن 2-3 ساعات، بس أبى أوصل وسط البلد. بعد شقتي من وسط البلد على رجلي حوالي ساعة. والصراحة لما تكونوا عايشين في لندن ما تروحوا وسط البلد كتير، يعني هذه مناطق السياح ودائما تكون زحمة، بالذات في الويكند وبالذات لما الجو يكون حلو زي اليوم. صراحة ما أظني رحت وسط البلد غير قبل سنة الصيف اللي فات. قلت خليني أشوف وسط البلد بعد مشكلة كورونا. أتوقع إنه حيكون شوية في زحمة، يعني طبعا ما حيكون في سياح والمحلات لسه كلها مقفلة. بس قبل أسبوع رئيس بريطانيا بوريس جونسون سمح لنا إنه نخرج برا. كان يمدينا بس نخرج لمدة ساعة عشان نسوي رياضة ونرجع. دحين قالوا أخرجوا في الشوارع زي ما تبغوا، أقعد في الحدائق، بس برضو حاولوا لا تختلطوا مع الناس اللي في البيوت التانية. لازم تخلوا في بعد بينكم، ما تقدروا تكونوا جنب بعض كتير، يعني لازم في مترين بينكم دائما. فيا متوقع اني الاقي بريطانيين ولا سكان لندن في ديك المناطق، بس طبعا حيكون شكلها مختلف تماما من الايام العادية قبل كورونا فيروس. اوكي، صعب اني اكلم الكاميرا بمشي في نفس الوقت. نسيت كمان اقول اليوم يوم الاحد، وعشان الجو حر فأتوقع إنه في زحمة برا، وأنا ماشية دحين قيدي بشوف ناس مرة كتار، فأتوقع لما نوصل وسط البلد حنلاقي زحمة. عشان كده جبت الماسك شو ما بنعدي الصراحة، بس عشان أصور لكم فيديو. شفتوا الطابور لين فين واصل؟ حتى كل واحد لازم يكون واقف بعيد من بعض، ما ينفع يكون طابور ضيق. يعني صراحة إنه مرة حر. ما أعرف ليش لبست دي البلوزة بكم طويل، أحس عشاني من زمان ما بخرج من البيت، ما عندي استوعاب كيف صار الجو. يعني آخر مرة خرجت من البيت في فبراير كان برد مرة كنا لابسين جاكيتات وكل شيء، ودحين صيف يعتبر، فشوية أحس فيه لخبطة يعني في الموضوع. كل واحد بالدراجة. أتوقع هذه الخطوط للعمال اللي بيشتغلوا هنا، عشان لما يجوا يدخلوا ما يقربوا كتير من بعض، عشان طبعا العمال لسه لازم يروحوا الشغل ويشتغلوا عشان يبنوا ده المبنى. شفت أحد سألني في الفيديو لما وريتكم بيوت لندن ليش كل البيوت تختلف. مثلا شوفوا دي المباني لونها أبيض وأسود، بس كتير من البيوت اللي تشوفوها في لندن ممكن تكون حمراء. هذا شيء حلو عن مدينة لندن، عشانها مدينة قديمة في تاريخ كتير، يعني على حسب الزمن يختلف شكل المباني اللي اتبنت وقتها. الشيء الحلو انه لما تكونوا بتمشوا في لندن مرات تشوفوا مباني مرة جديدة جنب مباني مرة قديمة، فشكل الشارع يصير عجيب. يعني فجأة تلاقوا شارع قديم شارع جديد وكلها مختلطة مع بعض. هحاول أدور على مثال لذا الشيء وأصور لكم. إيش ده؟ أوكي، أظن لازم أروح من هنا عشان أبدأ أتجه إلى وسط البلد. لو كملت أظن 20 دقيقة حوصل لمنطقة كوفنت جاردن. منطقة كوفنت جاردن مرة يحبوها السياح، بالذات لما الجو حلو عشان كلها من برا. بس دحين ما في سياح، فخلينا نشوف إيش الهرجة. شوفوا مثلا قديش قديم هذا المبنى، بعدين اللي قدامه بالضبط مبنى جديد. You have to be your biggest fan, and when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says I just have to follow that, because you don't know who you're going to be. اوكي، هذه منطقة كوفنت جاردن. الصراحة في ناس كتار، شايفة في سيكوريتي كأنهم ما أدري بيوقفوا الناس ولا شيء، ماني متأكدة إيش بيصير. بس حكمل دحين أوصل لوسط البلد. شوية الجو غريب، يعني كل المحلات مقفلة، بس برضو في ناس كذا جالسين بس ما بيسووا شيء، مرة هدوء. ما يعرف إيش يسوي، شوية يخوف.
هذه اللوحة معناته انه بريت مفتوح بس يسمحوا يدخلوا 6 أنفار. اوكي دحين قربنا من ليستر سكوير، في كذا محل مفتوح يعني مطاعم بس تيك اواي، يعني هنا في مطعم مفتوح. طبعا هذا سهل عشانه بس كده كأنه كشك، فأي حد يقدر يعدي ويشتري منه أكل، بس ما في شيء ثاني تسووه في ليستر سكوير لأن المحلات نفسها كلها مقفلة، فما أعرف الناس إيش بيسووا، ممكن كلهم زيي بس بيتفرجوا. جينا ترافالغار سكوير، شايفين هنا في بوليس، هنا في سيارة، ناس واقفين طابور. دول الناس الهومليس بيوزعوا عليهم أكل عشان بالذات في ذا الوقت زي ما قلت لكم أول عشان قلوا الناس في الشوارع فما بيتبرعوا لهم زي دايما. You don't know who you're gonna meet. اوكي خلصنا من ليستر سكوير، ترافالغار سكوير، دحين بمشي لبيكاديلي سيركس وبشوف اوكسفورد ستريت كمان. طبعا ما هو زحمة زي زمان بس برضو يعتبر في ناس، مو مرة فاضي، بس برضو كده يعني شعور غريب انه هدوء والمحلات مقفلة وبس في ناس كده بيمشوا جالسين، يعني ما عندهم شيء يسووه بس جالسين يمشوا، ما في محلات بيدخلوها ولا أي شيء. يعني برضو في سيارات كثيرة وأنا متأكدة دي السيارات فين رايحة، بس طبعا مو زي زحمة اللي متعودين عليها في وسط البلد يوم إجازة. دحين بنكمل على بيكاديلي سيركس لأنه أتوقع هنا حيكون مرة هدوء لأنه تقريبا بس كلها محلات مقفلة. يعني المطاعم صح يمديهم يسووا تيك اواي ودليفري وكذا، بس هنا المطاعم كلها حتكون مقفلة. ليش؟ ما في أحد حيجي بياخد تيك اواي من دي المطاعم لأنه هذه المحلات الناس ما يعيشوا فيها، ما يسكنوا فيها عشان ما في سكان كتار ودحين ما في سياح، ما في ناس بيشتغلوا في دي المكاتب. معناته المطاعم ما حتكسب لو فتحت، فأحسن لهم إنه يقفلوا. والفروع اللي بتسوي الدليفري اللي هي جنب بيوت الناس، جنب سكن الناس. شوفوا زي ما قلت لكم بالضبط، الناس بالدراجات وجالسين بس تحسوا فيه هدوء لأنه كل المحلات مقفلة، الناس بس جايين يوقفوا ويجلسوا ما أدري إيش بيصير الصراحة. هذا الشارع فعلا فاضي، يعني بس باصين، السيارات مرة قليلة، ما شفت ولا سيارة تعدي لين دحين. هذا طبعا شارع المحلات، الملابس والشنط وكذا، فعشان كذا ما في أحد عشان كلها مقفلة. المشكلة كمان إن المحلات ليها فترة مقفلة، حتى لو رجعوا فتحوها ما تعرفوا مين حيمدي يرجع يفتح ولا لا، لأنه طبعا بيخسروا كتير في ذا الوقت لما ما عندهم زباين ومقفلين كل المحلات. ومفروض هذا دحين الوقت يكون أزحم وقت في السنة عشان بدأ الصيف ومفروض يجوا سياح وكذا. ممكن مثلا المطاعم المفضلة، محلات المفضلة، وقت ما يرجعوا يفتحوا تكون خلاص فلسوا وقفلوا. طبعا زي ما قلنا في ناس، في سيارات وكذا، بس ما حد جاي يتسوق يعني، بس ناس بيعدوا بالدراجات وبالسيارات وعلى رجلهم بس بيتمشوا. طبعا هذه المحطة قبل الحجر الصحي كانت مرة زحمة، يعني مستحيل تشوفوا دي البوابة فاضية. بس دحين الحكومة بتقول للناس لا تركبوا الأندرجراوند، يعني في قطارات وكذا بس لا تركبوه غير لو لازم تركبوه عشان توصلوا للشغل. ولو تقدروا تمشوا على ريولكم
أو تركبوا دراجة عشان توصلوا الشغل أحسن. وكمان لو تقدروا بس تشتغلوا في البيت هذا أفضل شيء. فطبعا زي ما أنتم شايفين ما في أحد بيخرج من المحطة ولا بيدخل المحطة. كل الناس اللي شايفينهم دحين على رجولهم على دراجات. في باصات برضو زي ما انتم شايفين، بس كل باص يعدي شفت فيه ممكن نفر ولا نفرين، لانه برضو يعني ما يحوج انكم تركبوا باص في ذا الوقت. بس في الايام العادية وقت الدوام وكذا برضو في زحمة. الناس كثير بيشتكوا انه كيف بتخلونا نرجع الشغل، وفي نفس الوقت الباصات والقطارات مرة مزحومة. ولسه أظن ما أدري 300 نفر كل يوم بيموتوا من كورونا، فمشكلة يعني الناس ما مقتنعين بتصرف الحكومة. يعني مثلا لو قارنتوا بريطانيا بنيوزيلند، في نيوزيلند ماتوا أظن 20 نفر وهنا ماتوا حوالي 30,000. الفرق إنه وقت ما جات حالات الكورونا في بلدهم قفلوا البلد كلها في لحظتها. بعد 7 أسابيع خلاص دحين رجعوا فتحوا البلد. الفرق في بريطانيا لما بدأت مشكلة كورونا ما قفلوا المدينة لفترة، قالوا لنا اقعدوا في البيت بس مو لازم ومدري ايش، إلى ما صارت مشكلة مرة كبيرة. الشعب البريطاني معصب من ذا الموضوع، انه الحكومة ما تصرفت بسرعة، خلت المشكلة تصير مرة أكبر. بالذات انه احنا شايفين البلدان الثانية لما قفلوا أبدر وأخذوا الموضوع سيريس من بدري، خلصوا من مشكلة كورونا واحنا لسه كذا قاعدين. في شوارع لندن في هذه الأشياء تتركب عليها دراجات عشان تقدروا تستأجروا دراجة. ما في ولا دراجة، كل الناس أخذوها. هي دي الدراجة شكلها كده بالضبط اللي تنحط هنا. You have to be your biggest fan, and when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that, because you don't know who you're going to